4. إلى حضن أمي يحن فؤادي، إلى حضن أمي يحن فؤادي، حنين البساتين للمطر، فأمي أميرة كل العباد، وأمي ملاك من البشر، وأمي ملاك من البشر، بكل وفاء تصون العهود، وما مثلها في الحنان يشود، وهل في المحبين خل ودود، يضحي لأجلي مدى العمر، فأمي أميرة كل العباد، وأمي ملاك من البشر، وأمي ملاك من البشر. والله انت اللي ملاك من البشر لا، هي ملاك مش من البشر. كمان. شكرا. شو اسمك؟ آمنة دمق، عمري 13 سنة، من تونس. يعني شو هالهدوء اللي بتغني فيه وهالسلطنة شكرا. وشو هالرصانة؟ انت مطربة الزمن القادم. شكرا. انا بكيت، نزلوا دموعي من وراكي. انت امتعتينا يا امنه، انا ونانسي فرقنا اكتملوا، بس انت من اول لحظه غنيتي وانت سحرتينا كلنا. عاصي الوحيد اللي كان عنده الفرصه يلف، بس هو بعد ما عاصي لف احنا كان لازم احنا كمان نلف تقديرا لصوتك وحلاوه صوتك. لا، مبروك لعاصي انا هلا في اقول اني محظوظ. نحن غيرانين من عاصي. غيرانين جامد. وانا سعيد جدا فيكي. أنا يحصل لي الشرف إني نجي مع واحد من المدربين كيفكم أنتم. احنا اللي نتشرف بيكي. بمناسبة اليوم وقوفي على مسرح ذا فويس كيدز، حضرت اليوم أنا وأمي كيكة ونحب نقدمها للمدربين. اكيد. ختامها مسك اليوم معك. ختامها كيكة. واو. حبيبة قلبي، الله يخلي لك اياها يا رب. ثانك يو، شكرا. شكله طيب شكله طيب. أنا عملته شغل إيدي. حلو قوي قوي.